السلام عليكم، مرحبا بكم في سناء بوزيتيف فايبس. دونك الشعار ديالنا هو بوزيتيف فايبس بوزيتيف مايندز بوزيتيف لايف. جيت اليوم نهضر معكم في هاد لا فيديو على لي ريلاسيون توكسيك اولا العلاقات السامه. شنو هي العلاقات السامه وكيفاش هاد العلاقات السامه كتقدر تاثر علينا وعلى حياتنا بطريقه سلبيه، وكيفاش نتفاداوها باش نعيشوا حياتنا بطريقه ايجابيه ونزيدوا لقدام بحياتنا. حيت كما تيقولوا بيرسون انديسبونسابل، وكل واحد عارف شنو يدير الحاجه اللي كتسلكو ان فيت. دونك العلاقات السامه هي في العلاقات بصفه عامه. يقدر يكون عندنا صديق سام، يقدر يكون عندنا اخ عندنا به علاقه سامه، يقدر يكون عندنا في لونطوراج لا ماجوريتي دو ريلاسيون ديالنا في لونطوراج يقدر يكون عندنا دي ريلاسيون سامين. وبعض المرات يكونوا هاد لي ريلاسيون سامين ما نقدروش نتخلصوا منهم، حيت كيقدر يكون زوج، كيقدر يكون اخ، كيقدر يكون اب، تقدر تكون ام، تقدر يكون رب عمل. دونك تنكونوا بارفو مجبرين اننا نتعاملوا مع الاشخاص السامين اللي في حياتنا. هناك عدة شخصيات سامة وجيت دابا باش نذكر لكم بعضها وكيفاش نتعاملوا معها وكيفاش نتفاداوها. دونك هو احسن حل و زعما احسن حل وافضل حل للتعامل مع هاد الاشخاص اللي كيأثروا على حياتنا بالسلب وهاد الاشخاص السامين هو التجاهل، لينيورونس، بحال ما كاينينش، بحال انيكزيست با، بحال ما موجودينش. حيت هاد الاشخاص السامين تيكونوا هما مصاصين للطاقه ديالنا، الطاقه الايجابيه ديالنا بطبيعه الحال. دونك هاد مصاصين الطاقه هي نورمالمون كي تيقول لك سون دي فولور دو لينيرجي بوزيتيف. الو انا كنشوف ان لينيرجي سا سفول با سا سدون، كنعطيوها حيت هي ديالنا حنا، عندنا حنا ديالنا حنا اللي كنتحكموا فيها. مثلا هاد العلاقات السامين ما كنكونوا مع شي شخص اناني، يعني تيقول لك انا اللي كاين، انا سي موا. هاد الشخص اناني، فيه الانانيه، ماشي الانا المنتهيه من الانانيه، وهاد الانانيه كتقدر تاثر عليك انت بطريقه سلبيه. دونك كيفاش تعمل مع هاد الشخص هو انه منين بدا يهضر على راسو، يهضر على راسو بواحد الفخامه وكيفخم في راسو، انك تقول له ان هذاك الشيء ما تعطيش لانطونسيون توتال ديالك، باسكو اون فوا كتعطيه لانطونسيون توتال ديالك كيمتص هذيك الطاقه الايجابيه ديالك، وانت كتحس براسك صغير قدامه، انك انت تو غيان دوفون لوي، وان لي كومبيتونس ديالك واخا تكون بلو كومبيتون كو لوي، كتحس بان لي كومبيتونس ديالك سافو ريان، زعما والو، سي زيرو بالنسبه ليه هو داكشي اللي كيعظم في راسو. دونك التعامل زعما الصحيح باش نتعامل مع الاشخاص كيبقاو يهضروا على ريوسهم بزاف، انا كتبين ليه ان داكشي اللي كيدير عادي، يعني اي واحد يمكن له يديرو. يعني هذيك الانجازات اللي دار انها انجازات عاديه، ماشي انجازات اللي واو اللي فريمون شي حاجه اللي كتخليك مندهش فيه. هذا من جهه. كاين الاشخاص اللي تيكونوا اشخاص هما سلبيين، هما عندهم يعني واحد الطاقه سلبيه مأثره عليهم بزاف على حياتهم. وديك الطاقه ديال الحسد والحقد، يعني فاش كيشوف شي واحد باغ اكزومبل ناجح في حياته او لا، ونقدروا نجسدوهم في اعداء النجاح، مي واحد لونغل من جهه اخرى تيكون كيكلك او فون دو لي واحد الطاقه ديال الحسد، واحد الطاقه ديال الحقد، وانت ما ديش فيه الغايه. اون فوا كتعطيه لانطونسيون ديالك كيمتص هذيك الطاقه الايجابيه ديالك. بعض المرات تنكونوا مع شي اشخاص تنهضروا معاهم وتنقولوا كنحس براسي عييت، يعني كنحس براسي ستريسي وانا كنهضر مع داك الشخص شنو كيدير؟ اللي تي اون تران انا باغ اكزومبل كنعرض عليه شي فكره ولا كنعطيه الراي ديالي في شي حاجه، هو كينتبه ليا وكيمتص مني ديك الطاقه الايجابيه ديالي. دوكو انا بهذيك الشيء كنحس بواحد التعب، واحد لو ستريس، واحد العيا بسيشيك. دوكو هذه طاقه سامه خصنا نبعدوا عليها. الطاقه الثالثه السامه هو الاشخاص اللي تيكونوا هما مخلوعين، هما كما تنقولوا بالدارجه مفعفعين بوحديتهم. ناري غادي توقع ليها شي حاجه خايبه، ناري هذه لا ما يمكنليش نمشي لديك البلاصه خايبه، لا ماما ما غتخلي يعني شي حوايج دي بيرسون تيكونوا هما في العقل الباطن ديالهم، العقل اللاواعي ديالهم، دايرين عندهم واحد المعتقدات اللي
مخلوعين بوحديتهم. دوكو هما كينقلوا لك ديك الطاقه السلبيه ديال الخوف وديال انك ما خصكش يعني تمشي لديك البلاصه راه خايبه ولا غادي يوقع لك فيها شي حاجه خايبه، من حيث انا سمعت راه واحد السيد مشى لتما وقعت ليه شي حاجه خايبه. دونك دوكو كتبقى انت، دونك هذه طاقه سامه خاصك تبعد منها، او لا علاقه سامه خاصك تبعد منها. وكاين الناس اللي تيكونوا هما ماشي كيسرقوا منك الطاقه، ماشي كيمتصوها، مي ديك لومباتي اللي كتكون معاهم نتايا. وداكشي اش كنقول لكم ان الطاقه ما كتسرقش كتصدن. هذيك لومباتي اللي كنكون سواء مع الشخص النرجسي ولا الاناني، او الشخص اللي تيكون فرستري، او الشخص اللي تيكون حقود ولا حاسدني على شي حاجه، ولا هو في الداغي في لو فون ديالو عنده واحد النفسيه خايبه ما كيبغيش الخير للناس. انا كنحس بديك الطاقه السلبيه ديالو كناخذها، وهو كياخذ من عندي الطاقه الايجابيه. دونك احسن تعامل معنا لهاد الاشخاص، انا من رايي الشخصي وهو اننا نتجاهلوهم نتفاداوهم. يعني شي واحد يبدا يكبر في راسو ويبدا يقول لك انا اش كندير اش كندير، يعني خصك تحاولوا تردوا تحجموا شويه وتردوا الحق يعني الارض الواقع، ما تخليش تبقاش عايش معاه في الخيال ديالو. الشخص اللي كان فرستري انك تحاول انت الا قدرتي انك تسيطر على داك الخوف ديالو وتابيزيه وترتحو وتقول له لا راه شنو كاين وشنو هذا وشنو هذا. ما قدرتيش حاول تيفيتي وقول له عندك الصح وصافي وانت دير داكشي اللي بغيتي. والشخص التالي هو داك الشخص الحقود، نحاولوا نتفاداو الاشخاص اللي كتحقد علينا وما كتبغيش لينا الخير، حيت هذيك الطاقه السلبيه ديالهم اللي كيديروا لنا كتاثر لنا على حياتنا، وحنا بدورنا كنزيدوا نهبطوا لتحت اولا كنبقاو واقفين في بلاصتنا. دونك رايي انا وبمنتهى الامانه هو التجاهل هاد الاشخاص السامين في حياتنا. وحتى كاع الا اضطرنا الوقت اننا نتعاملوا معاهم، يعني نتعاملوا معاهم وحنا نكونوا محصنين راسنا من هذيك الطاقه السلبيه اللي يقدروا يعطيونا، يعني باننا ما ننتبهوش ليها، ما نعطيوهمش يعني واحد لانطونسيون 100%، ما نركزوش معاهم 100% في داكشي اللي تيقولوا ولا في داك الطاقه اللي كيصدروا لينا. وهذا رايي وبمنتهى الامانه. جو vous aime tous، وتنقول لكم على بروشين فيديو ان شاء الله. باي باي.